وهذا المطبق الروبيان. شوفوا شلون حبايب قلبي، ما اسولف لكم عليه. الله، شوف الريحة، الريحة دمار. بصل الاخضر وين الروبيان، نهاية العالم. وهذا الليمون، الله، هذا الليمون حبايب اللي يحبه قلبكم. بس قولوا لي عشاق الروبيان، تاكلونه بالخاشوقه لو بدكم؟ لا عم، الخاشوقه ما نشتغل به. وهذا الروبيان اللي معدل وعلى اصوله. بسم الله. الله حبايب قلبي، الروبيان فتشي. السلام عليكم حبايب قلبي، اليوم رجعنا لكم في فيديو جديد. اليوم اخذناكم بالاكلات البحرية، سويت لكم طريقه الروبيان. بس حبايب قلبي، انا راح اسوي لكم الروبيان على اصوله وعلى طريقتي، وان شاء الله يعجبكم. احنا اليوم طبقنا الرئيسي هو الروبيان، نشتغل الروبيان بالتمن حبايب قلبي، بالخضار راح نشتغله بالافطر والفلفل والبصل والثوم. هاي نوخرها نستخدمها بعدين، ونقطع عندنا الافطر. الافطر وين الروبيان يعني كلش طيب اساسي. نقطع الافطر بهاي الطريقة، يعني هيك اجنحة، ونرجع هاي هم نستخدمها، هاي ما نذبها. ورا ما قطعنا الافطر بهاي الطريقة، بس هذا الافطر عند fresh. قطعت 3 حبايات افطر. عندنا حبه فلفل نقطعها بهاي الطريقة ونخر عن هذني. الفلفل نقطعه مكعبات، اول بداية بهاي الطريقة مكعبات. قطعنا حبتين فلفل اخضر، عندنا من الفلفل الاحمر قطعنا حبه فلفل واحدة حمراء، حبه بصل، بصل هم بهاي الطريقة، انا حبه بصل بهاي الطريقة. وعندي نص باقه معدنوس هم نقطعه بهاي الطريقة، وربع باقه شبنت نقص هاي الجذور مالته ما نحتاجها. اليوم هذا الروبيان على اصوله. راح اشتغل التمن بزل، يعني مو كبس. عندنا هذا الماي دا يغلي، وعندنا نص كيلو من التمن، عندنا ملعقة كوب ملح، ملعقة كوب كركم. احنا الكركم على مو شنو يطلع عندنا لون للتمن، هذا الكركم وياه فلفل اسود. احنا هذا التمن نخليه في 20 دقيقة ونبزله. وهذا التمن عندنا استوت الحبايه 3/4، اخذ من عندنا وقت 17 دقيقة. راح نبزله حبايب قلبي. ونبزلنا التمن بالمصفى، وندير ربع كوب من زيت الزيتون، وندير الحبة البصل اللي قطعناهم. هو عنده فصين من الثوم ال fresh، فالطيب وين الروبيان. هذا الثوم ال fresh ضروري، واللي ما يحبه عادي ماكو اشكال، خلينا بصل مكانه. نحمس المكونات وندير الروبيان اللي يحبه قلبكم، هذا التردونه. هذا الروبيان غاسله كل الزين ونحمس وياه الافطر. حبايب قلبه هذا الافطر اختياري، يعني اللي يحب الافطر يخليه واللي ما يحب لا يخليه، بس هو الافطر كلش طيب. ورا ما حمسناه ندير الفلفل الالوان، الاحمر والازرق. عندنا قشر ليمون، نجي على المكونات. ملعقة كوب 7 بهار، ملعقة شاي كمون، ملعقة شاي كاري، ملعقة شاي هيل، ملعقة طعام باربيكا مدخنة، هن رشة فلفل أسود. الملح اختيار حبايب قلبي، كل منو اختياره بالملح. نص ملعقة طعام ملح. حوالي ما اسولف لكم الريحة، يعني فد شي. ورا ما حمسناها زين ندير شبنت والمعدنوس. نعطيهن خلطه معدله. وعد هنا نص ليمونه. وهنا ندير التمن مالتنا البزناه. ونشتغله على نار كلش هادئة وعلى مهداره. وكمل عندنا هذا الروبيان المعدل واللي يحبه قلبكم. وهذا المطبق الروبيان. وشلون حبايب قلبي؟ ما اسولف لكم عليه. الله، شوف الريحة، الريحة دمار. البصل الاخضر وهذا الروبيان نهاية العالم. وهذا الليمون، الله، هذا الليمون حبايبي اللي يحبه قلبكم. يعني اريدكم تشتغلون الروبيان بهاي الطريقة. بس قولوا لي عشاق الروبيان تاكلونه بالخاشوقه لو بدكم؟ لا عم، الخاشوقه ما نشتغل بيها، نجرب الطعم بيدنا. وهذا الروبيان اللي معدل وعلى اصوله. بسم الله. الله حبايب قلبي، الروبيان فتشي. حبايب قلبي مع السلامة.